إجاها عريس ورنت على حبيبها لتخبره. الو، وينك؟ رد ضروري. ليكي، انا هلا مع رفقاتي، بعدين بنحكي، لا عاد تدقي، ماشي؟ اسفة على الازعاج لكان. تمام، ماشي، سلام، يلا bye. البنت سكرت وحكت جواتها: كون متأكد هي آخر مرة بدي أقلك فيها، كان بدي أقلك إجاني خطابين. أم البنت شافتها عم تبكي وسألتها شبك؟ انا بحب واحد، دقيت له لقله انه اجاني عريس، فضل اصحابه علي وما سمع لي. أمها حكت لها: تستاهلي يا هبلة، لا تركضي ورا واحد صايع، اركضي ورا اللي بيجيكي مثل الأكابر من الباب. خلص، انا كرهته ورضيت بنصيبي. غسلت وشها البنت وتحضرت وراحت لتضيفهم قهوة. كانت حاطة عينها بالأرض وعم تبكي بدون ما يحسوا عليها. وصلت لعند العريس، طلع فيها وحكالها: شو، مانك حابة تشوفيني؟ ارفعي راسك، ليش خجلانة؟ الصوت كان مو غريب على البنت. رفعت راسها واستغربت انه طلع حبيبها وكان عامل لها اياها مفاجأة. روحي فدا روحك وقلبي فدا قلبك، مستحيل اتركك لغيري لو بدي موت، بحبك. فرحت بكبر هالكون. وانتو دوروا على الشخص اللي بيع الدنيا وبيشتريكن.